مرحبا واهلا وسهلا فيكم بدرس جيتار. رح نحكي بهالفيديو عن falsetta لنوع الفلامينكو اللي هو ال soleá، وهالمرة ال falsetta حيكون التكنيك تبعها pulgar معظمه. رح العب لكم اياها مرة بالسرعة المطلوبة او مع compás قبلها، وبعدين نرجع بنحكي عنها شوي شوي. الشرح تبعها لل falsetta، منبلش technique ال pulgar، ما تنسوا اصبع الاول على اول fret من سادس وتر، بعدين خامس وتر open، خامس وتر تاني fret، تالت fret، بعدين رابع وتر open، بعدين تالت fret، بعدين ال remate. فبتصير كلها بهالشكل. الجزء الثاني منها لل falsetta هو إعادة 100% نفس الشي لأول جزء بهالشكل. تالت جزء منها بصير بهالطريقة، أول إصبع على أول fret من سادس وتر، بعدين خامس وتر open، تاني fret، تالت fret، رابع وتر open، تاني fret، تالت fret، بعدين رابع وتر open، تاني fret، تالت fret من خامس وتر، رابع وتر open، تاني fret من خامس وتر، تالت fret من خامس وتر، خامس وتر open، تاني fret من خامس وتر، تالت fret من سادس وتر، خامس وتر open، و أول fret من سادس وتر، بعدين ال remate. رح أعيد هالجزء شوي شوي. نرجع بنعيد ال falsetta كلها سوا بس بسرعة بطيئة. خلينا نعيد ال falsetta، نعمل قبلها compás ونعد لحتى تفهموها أكتر. 1.